بدناش نطول عليكم، يلا نبلش بالجزء الثاني. روح. مستمرين. مبلشين. اخ. خلص ساعدناك، عرفناك، انت حفظناك. الحمد لله، كان قاعد على قلبي. يلا يا جماعة، أنا بنط إذا في شيء. هون أوب. طير يا زلمة. أخيرا طير. رح يكون عندي وقت أتعلم موسيقى. ايه عاملين دعسات بالعكس، شفتوا؟ نطوا باليمين واضربوا باليسار. اضرب. دي كانت بومبا جامدة. ما هو كيف ننط هذا كيف كيف يا اخي؟ كل مرة كيف؟ بالعتمة حدا بيختفي عندي. زهري ابيض اخضر فجل، زهري ابيض فجل. بتأمل متذكرين. فجل. شكرا، مبروك ما لقيته. عفوا. هيدا جسم البرتقال الحلو بفوت بس مي مي. وقف. شو عم تعملوا؟ هاي على الحنفية كانت. في لسه بطارية، ما خلصناش العملية. طبعا هم شو عاملين؟ حاطين المراحل مش نفس الاشي، بغيروا عشان يخربطوك. خلونا نحفظ المرحلة يغيروها. اخ. جاهز انت؟ الحمد لله، كان قاعد على قلبي. الجو حار، تشغل المكيف، لو شوي تجمدت حط الريموت. حلو. بدون زجاج بجرح مشاعري. يلا مش وقتك هسه، ما عندك مشاعر اصلا. فيش مثل سعادة الشفط. يلا يا جماعة، أنا بنط إيه، هاي إذا في الحمامة شيء. مقصة. إيه؟ طير طير بسرعة بسرعة. من طلع على السريع. العلا قطع الشوارع. قطع. نطوا باليمين واضربوا باليسار. انت بعرض. دي كانت بومبا جامدة. اضرب صحيح. كل مرة بالعتمة حدا بيختفي عندي. علبة زي هذا هذا. بتأمل متذكرين. يا حبيبي هيا. شكرا، مبروك ما لقيته. حلو. المرحلة الأولى جديدة هاي، المرحلة 1 2 3. كل حاجة هبلة ونط هبلة. عرفت الغسيل بيشعر بإيه؟ علقوه. اوف هاي يلا اطول. ناكل وجبة الغبار. بسرعة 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 بسرعة. المطبخ حلوة قوي. ولا حبة غبرة. الجو حار، تشغل إيه. المكيف، لو شوي تجمدت حط حلو، الريموت. فكرتها شيء ثاني هاي. بسيطة هيك. لما ينط امسك التوست. بحياة كل التوستات عملتوا لي احباط. توست بطلع لك جزدان من المحمصة. يلا يا جماعة، أنا إيه. بنط إذا في شيء. صدقت على الله وانا اخلصها هاي. طير طير. حلو. طير بسرعة. من طلب العلا قطع الشوارع. قطع سهر الليالي ولا قطع الشوارع. لازم أفوت طيران بين العمدان. المحطة خبط. الجاية إسعاف صراصيري. فشلنا. صعب عاد شوية وصلنا مرحلة بتخرجوا. جديدة.